ابنة التاجر واللئيم. كان يا مكان في قديم الزمان وسالف العصر والأوان، ولا يحلو الكلام إلا بذكر الرحمن، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يحكى عن تاجر أقمشة اسمه مسعود، ماتت زوجته بعد أن أوصته خيرا بابنته الوحيدة بهية. ترعرعت البنت عند أبيها حتى كبرت وصارت شديدة الجمال ضليعة اللسان على قدر كبير من الفطنة. وجاء يوم أن حل بالتاجر مرض شديد، فأصبح طريح الفراش، وخاف أن يأتي أجله وليس له من قريب يعتني بابنته. ثم فكر وغرق في التفكير، ورأى أن الحل هو زواجها ممن يهواه قلبها، وسيعطيه الدكان ليبقى اسمه حيا بعدما يموت. في أحد الأيام أعد وليمة في داره، واستدعى أهله وأقرباءه، وكان يرجو أن يشاهدوا بهية ويطلبونها للزواج. حضر القوم وأكلوا وشربوا وأثنوا على البنت وأدبها. كان في جملة المدعوين فتى من الأشراف اسمه عدنان، تربى في العز والدلال، لا يحمل هما ولا غما، يحيط به الخدم والحشم. لما رآها اندهش من حسنها ولم يرفع عينيه عنها. لما رجع إلى الدار دخل على أبيه وقبل يده، ودعا له بدوام الصحة والعافية، ثم شاوره في أمر زواجه من ابنة التاجر مسعود، ففرح بذلك فرحا شديدا، لأن ابنه كان عازفا عن الزواج، وبهية معروفة بأخلاقها وأدبها، وستجعل منه إنسانا سعيدا. ثم أن الأب أمر الخدم أن يجهزوا من الأثواب أغلاها، ومن الجواهر أندرها، ومن صواني الذهب والفضة ما يليق بمقام ابنه عدنان وعروسه. تجهز الموكب ورفعت الأعلام قاصدة بيت التاجر الذي رحب بهم وفرح بمجيئهم. وبعد أن تبادلوا الحديث أخبروه عن نيتهم في طلب يد ابنته. قال: والله يا ولدي لن أجد لها من هو أحسن منك خلقا وأعلى منك مقاما، لكني أستسمحكما أن أسألها في هذا الأمر. كلم التاجر ابنته وطلب منها أن تتجمل وتتعطر وتلبس من الثياب أجملها. ولما جاءت اعتدل في جلسته وتنحنح، ثم قال: ماذا تقولين يا ابنتي فيما سألتك؟ طأطأت بهية رأسها وفكرت هنيها، ثم أجابت: اعلم يا ابن الناس أني لن أسألك في مالك، ولا كم دينارا تتخذ في سرتك. الفقر ليس عيبا، والغنى لا يدوم، إنما أريد أن أعرف هل لك من صنعة تزيل عنا هم العوز والحاجة إن ضاقت بنا الأيام؟ فصدق من قال: لا خير في رجل خامل لا يعرف حق الدرهم. استنكر عدنان ما سمعه واغتم لذلك غما شديدا، فكيف تقلل من شأنه وتعايره وهو ابن العز والجاه؟ ثم لم يتمالك نفسه وأجابها: ويحك، الصنائع مهنة العامة، هل رأيت شريفا أو ملكا يشتغل بيديه؟ قوافل أبي تصل الهند والسند، وفيها كل ما تشتهيها نفسك، وتريدين مني أن أقوم بحرفة حقيرة وسط السوق؟ قالت: أنا أذهب يوميا إلى السوق وأجلس مع أبي، والناس التي تعمل في دكاكينها
تستحق أن نحترمها لا أن نحقر من شأنها. على كل حال ذلك أفضل من امرئ يعيش عالة على أبيه. نهض عدنان وقد تغيرت ألوانه وقال: لا خير لي في زيجة كهذه، اقعدي يا ابنة التاجر في دارك، يأتيك أجير يليق بشروطك. يبدو أن عيشة القصور لا تلائم مقامك، ولا يغرنك جمالك الذي زادك غرورا، فإنه يفنى. هيا يا أبي نذهب، فلقد قلت هيبتنا في هذه الدار، واشترأت علينا الجارية لما رأت اهتمامنا بها وكل ما أحضرنا لها من هدايا. انزعج مسعود وقال: العنوا الشيطان، هذه مشكلة صغيرة يمكن حلها، فنحن أهل وأقارب. لكن عدنان كان ثائرا وقال لمسعود: لم تحسن تأديبها يا عم، ولي في دار أبي 20 من الجواري، ولا حاجة لي في هذه البنت الوقحة. مرت الأيام وسمع عدنان أن فتى يعمل نجارا خطب بهية ووافقت عليه، فجن جنونه وقال: كيف ترضى برجل لا يصلح حتى عبدا من عبيده وترفضه هو ابن الأكابر؟ واشتد غيظه من بهية وحقد عليها هي وأبيها، ولم يعد يفكر إلا في الانتقام، وبما أنها لم تقبل به فلن تتزوج غيره. سأل عدنان عن النجار فقيل له: دكانه قرب السوق، وهو معروف بالبراعة في حرفته، وله أم عجوز وإخوة صغار ينفق عليهم. قال في نفسه: بهية تحب من يشتغل بيديه، سأرسل من يحرق دكانه ويجعل منه متسولا، فهؤلاء أحسن من يستعملون أيديهم القذرة لطلب الرزق. طلب من أحد عبيده المخلصين أن يتسلل ليلا ويضع النار في الدكان، لكن أجابه العبد: لا أقدر على فعل ذلك، فله أهل يرتزقون منه، عاقبني إن شئت، لكن بالله عليك أعفيني من هذه المهمة. سخر منه وقال: هذا جيد، الآن يتمرد علي العبيد، سأريك ما أفعل بك أيها الوغد. وأمر بتعليقه وضربه حتى سمع كل الحي صراخه، ثم قال: الأفضل أن أفعل ذلك بنفسي، سأقف وأرى النار تلتهم كل ما في الدكان من خشب، وأشفي غليلي من بهية وخطيبها الحقير. لما حل الليل تنكر بزي العبيد وذهب إلى السوق، وحين وصل بحث عن الدكان حتى وجده، ودار حوله حتى وجد كوة صغيرة في الحائط، فأخذ خرقة غمسها في الزيت ثم أشعلها ورماها من الكوة، وبعد لحظات ارتفعت ألسنة اللهب وشاهد الدخان يخرج من تحت الباب، فابتسم بخبث وقال: سنرى يا بهية إن ما زلت ترغبين في النجار بعد أن خسر عمله. في الصباح كان الناس يتحدثون عن الحريق الذي دمر دكان النجار وما حوله من دكاكين التجار، ولما سمعت بهية قالت: دفع الله ما كان أعظم، الرزق بيد الله. بعد ساعة جاء النجار وقال للبنت: لقد فقدت كل ما أملك، واعلمي أني استدنت لأشتري الخشب، لا شيء يجبرك على البقاء معي. وضعت يدها على كتفه وقالت: هون عليك يا عبد الله، لقد أحسن أبي تربيتي، وسأقف معك وأساعدك حتى تدفع دينك وتعيد بناء دكانك. بكى الرجل لما سمع ذلك وقال: بارك الله فيك وبأبيك ورحم أمك، سأتذكر صنيعك ولن أنساه ما حييت. بعد قليل دخل مسعود فقال: لقد علمت ما حصل،
لا تقلق يا ابني، سأشتري لك بضاعة، فاركب البحر وتاجر مع البلدان، فبإذن الله تربح وتعوض ما خسرته. وهذه صرة من المال، هدية لأم عبد الله لكي لا تحتاج شيئا في غيابك. قبل النجار يدي مسعود وقال: ذلك المال دين في رقبتي، وسأرده إليك لما أرجع. قال مسعود: كل ما أعطيتك له هو هدية عرسك، والآن ما هي البضاعة التي تريد شراءها؟ فكر قليلا وقال: أنا نجار، ولا أفهم إلا في مهنتي، سأشتري أدوات نجارة من مطارق ومسامير ومناشير. أجابه الشيخ: فكرة جيدة، وهي لا تفسد ولا تقدم. هيا يا ابني، احزم أمرك، فهناك سفينة ذاهبة لجزيرة سرنديب خلال أيام، سندعو لك بالتوفيق. ودع النجار بهية وأباها مسعود وصعد إلى السفينة، وبعد شهر وصل إلى ميناء جفنة في سرنديب، فرآه مليئا بالخشب، والنجارون يصنعون مراكب الحرب، وقد علت الجلبة وصوت المطارق، فتعجب وسأل شيخا: ماذا يحدث؟ كأنكم تستعدون للقتال. أجاب الشيخ: إن سلطان مادراي الهندية قد عظم أمره وسيطر على جنوب الهند، وهو الآن يستعد لعبور البحر وغزونا، لهذا نصنع سفننا. المشكلة أن الوقت ضيق وتنقصنا أدوات النجارة والنجارين. قال له: دلني على والي المدينة. أجابه: في آخر الطريق ستجد بناية عالية هي قصر الوالي. شكره وبحث عن البناية حتى وجدها، ودهش من جمالها ودقة الزخارف على جدرانها. أذن له الوالي بالدخول ورحب به. سأله: من أي البلاد أنت؟ أجابه: من البصرة. قال: حسنا، لقد طلبت مقابلتي، خير إن شاء الله. قال له: معي حمولة كبيرة من أدوات النجارة، وأنا نجار، وإن اتفقنا بعتكم البضاعة وساعدتكم في صناعة سفنكم. بدا الاهتمام على الوالي، فقال: السلطان يشتري منك البضاعة ويدفع لك بسخاء، لكن كيف يمكنك مساعدتنا؟ قال: رأيت مراكبكم، وهي كبيرة وثقيلة، ولن تصنعوا منها عددا كافيا. في بلدنا مراكب أصغر حجما، لكنها قوية وسهلة الصناعة، وستفاجئون بها أسطول عدوكم. قال الوالي: لا أفهم كثيرا في أنواع السفن، المهم أن يكون لدينا ما نواجه به عدونا. لقد عينتك رئيسا للنجارين، وسنذهب الآن إلى الميناء. لما وصلا تكلم النجار عن فكرته، فاستحسنها القوم، وقالوا: هيا إلى العمل، فلدينا الآن ما يكفي من الخشب وأدوات النجارة. فككوا الأخشاب التي كانت على السفن الكبيرة، وابدأوا في صناعة واحدة أصغر حجما لها شراع ومجاديف. بعد 10 أيام مر الوالي واندهش لرؤية مراكب ذات أشرعة رمادية اللون كلون البحر، وعلى جوانبها صف من المجاديف. لما لمحه النجار أتى إليه وقال: لقد أتممت عملي، لم يبق إلا أن تضعوا خطة مناسبة. جاء قائد الجيش ورأى تلك المراكب، فقطب حاجبيه وقال: هي جيدة، لكن لا يمكنها حمل عدد كبير من الرجال، وسيتغلبون علينا إذا التحمت السفن معا في القتال. كان النجار يستمع في أحد الأركان، فتقدم وقال: هل يأذن لي سيدي في الكلام؟ أجابه: هات ما عندك. قال: أرى أن نفاجئهم في الظلام، تقتربون بأقصى سرعة بفضل المجاديف، ثم تلقون عليهم مشاعلكم المغموسة بالزيت، وترمونهم بالسهام الملتهبة،
وتنسحبون بعد أن تشتعل النيران في سفنهم. صاح القائد: خطة مدهشة لا تخطر على بال أحد. في الليل أبحرت المراكب واقتربت من العدو دون أن تصدر صوتا، ثم زادت في سرعتها ورمت نيرانها. كان البحارة نياما، استيقظوا في فوضى، ورمى كثير منهم بنفسه في البحر. ولما طلع الصباح كان كل شيء قد انتهى. سمع السلطان سرنديب بأمر التاجر البصري، فاستدعاه وبالغ في إكرامه، ثم أعطاه سفينة مليئة بخشب الصندل والأبانوس والأعشاب العطرية وقلادة ثمينة من اللؤلؤ وأثواب الحرير هدية لبهية، وقال له: ستكون كل تجارة الخشب لك وحدك. رجع النجار من جزر سرنديب غانما وأصلح دكانه، وبدأ يتاجر بالأخشاب النفيسة من صندل وأبانوس، واتسعت تجارته في البحر. وبعد أشهر اشترى ما حوله من دكاكين. لما كثر لديه المال باع داره وأسكن امرأته بهية في قصر فخم وسط المدينة، وصار الناس يتحدثون عن ثرائه بعد أن كان نجارا فقيرا في طرف السوق. لما سمع عدنان بالنعمة التي أصبحت عليها ابنة التاجر زاد حقده عليها، وامتلأت نفسه بالرغبة في الانتقام، ثم دخل حجرته ولم يبرحها 7 أيام وهو يفكر، وقال في نفسه: لا أقدر أن أتلف تجارة ذلك النجار، فلقد عظم أمره، لكن يمكنني أن أدس له شيئا فيمرض. ثم طلب من أحد الخدم أن يذهب إلى السوق ويسأل عن عطار اسمه موسى، ويقول له أن عدنان يريده في أمر فيه منفعة له. لما سمع الخادم خرج من حينه يبحث عنه وجاء به، ولما استقر به المقام مع الفتى حكى عدنان للعطار عما جرى، فلما سمع حديثه قال: والله إن أمر هذا النجار شديد العجب، ليته يكون لنا شيء من حظه، لكن كيف لي أن أخدمك يا سيدي؟ ما أنا إلا عطار لا قوة لي ولا حيلة. فرد عدنان: ما ناديتك يا موسى إلا لما سمعت أنك عالم بأسرار النباتات، فأردت أن تصنع لي شيئا بمعرفتك يتسلل إلى الجسم فيذهب صحته ورونقه، ثم إني أريدك أن تجعل رائحته زكية كالعطر، فلا يفرق المرء بينه وبين الورد أو الياسمين. لقد أقسمت أن ينتهي بخت بهية ويمرض زوجها وتفسد تجارته، ويرجعان فقيرين يأكلان اللقمة من عند أبيها. ستذهب إلى دكان النجار وتتحايل عليه لتبيعه ذلك العطر، وسأغرقك بالنعم وأعطيك من الذهب ما يغنيك أنت وأولادك. فلما سمع العطار ما وعده به عدنان أغراه الطمع وقال: لك ما أمرت يا سيدي. أحضر موسى أعشابا سامة وصنع منها عطرا زكي الرائحة، ولما فرغ منه وضعه في قمقم من الفضة، ثم تنكر في هيئة بائع متجول، وملأ قفة بالعطور رماها على ظهره، واتجه إلى السوق، فصادف صعلوكا أحدب مرقع الثياب، فلما رأى العطار تجهم وجهه وقال: بئس ما تفعله يا عطار، أي شر تضمر، لتعلم أن الشر إذا زرعته يرتد على صاحبه بالسوء، وإن طال الزمان ومضت الأيام. لما سمع موسى كلام الصعلوك قال في نفسه: صدق والله الرجل، وهم بالرجوع، لكنه تذكر وعود عدنان
بالعطاء والنوال، فواصل طريقه. ولما اقترب من دكان التاجر صادفه صبية يركضون، فصدمه أحدهم ووقعت قفة العطور على الأرض، وتناثرت القمائم، وكانت كلها من نفس الشكل والحجم. أما القمقم المسموم فقد تدحرج ودخل تحت جبة شيخ جالس على حافة الطريق دون أن ينتبه له. أرجع العطار القمائم إلى القفة وقال: الآن لا أعرف أي واحد منها يحتوي على السم، فقد كنت أضعه في مقدمتها، والحل هو أن أبيعها كلها إليه. لابد أن أقنعه بشرائها، وإلا ضاع الذهب ومعه كل ما بذلته من جهد لصناعة ذلك العطر. تبا، ألم يجد الصبيان إلا هذا الوقت ليخرجوا للعب؟ هل وجب علي أن أتعب اليوم؟ وأخيرا وصل موسى أمام دكان النجار، وبدأ يمتدح في بضاعته ويتملق، حتى رضخ الرجل وقال له: حسنا حسنا، سأشتريها منك بنصف ثمنها، هذا كل ما أقدر على دفعه، هل أنت موافق؟ لم يصدق العطار نفسه وأجابه: إنها من أصناف متنوعة من الأزهار، أنصحك أن تجربها كلها لترى أيها يناسبك، وسأمر عليك بعد أيام، فعندي الكثير منها. جلس النجار وفتح القمائم وشم ما بها من عطر، فأعجبته كلها، وقال في نفسه: إنها غالية الثمن وتساوي الكثير من المال، لقد كانت حقا صفقة مربحة. أما الشيخ فلما هم بالنهوض تعثرت قدميه بالقمقم المسموم، فأخذه ونظر يمينا وشمالا، فشاهد قربه دكان عطار يرصف بضاعته، فقال: لا شك أنها سقطت منه، فقام ورماها في صندوق العطور وانصرف. ثم جاء التاجر فأخذ القمقم ورصفه مع غيره وهو يعتقد أنه بضاعته. في الصباح خرج عدنان إلى السوق وذهب إلى دكان موسى ليسأله إن باع العطر للنجار، ولما رآه العطار ابتهج وقال له: لقد احتلت عليه وبعته سلة عطور وفيها القمقم الذي دسست فيه السم، وقريبا سنسمع أخبارا جيدة. ابتسم ابن التاجر وقال له: إن حصل ذلك سأغرقك بالذهب، فأنا ما زلت عند وعدي. قبل أن أنسى، سأرسل لك أحد عبيدي لشراء عطر جيد، فأنا مدعو لعرس ابنة الوالي، وأريد أن يكون شكلي لائقا، فستحضر كثير من بنات الأعيان، وأريد أن أثير إعجابهن. ضحك موسى وقال: اطمئن، ستجد طلبك. لما وصل إلى الدار قال لعبده صفوان: اذهب إلى موسى واحمل لي عطرا من عنده ولا تتأخر. لكن العبد دخل إلى خان وأكل وشرب، ثم قال في نفسه: لقد امتلأت معدتي الآن، وموسى لا يزال بعيدا، لكن من حسن الحظ أني أعرف عطارا بارعا في آخر الزقاق، سأشتري منه شيئا مليحا وأعطيه لسيدي، ولن يفطن لشيء، ولا يبقى إلا أن أذهب للنوم قليلا، فلقد شبعت اليوم وأحس بالتعب. لما وصل دكان التاجر نظر بسرعة، فأعجبه قمقم فضي عليه نقوش جميلة، ولما شمه فاحت رائحة المسك، فاشتراه ورجع إلى القصر وهو يترنح من السكر. ما لا يعرفه العبد أنه اشترى العطر المسموم الذي سقط من قفة موسى ورماه أحدهم في بضاعة ذلك العطار. في الغد استحم عدنان وقص الحلاق شعره وشذب لحيته، ثم لبس ثيابا غالية
وطلب العطر، فجاءه العبد بالقمقم، ولما رآه قال له: دون شك إنها صنعة موسى، فلقد رأيتها عنده. ولما وضع العطر على وجهه أحس بالدوار، وبعد ساعة لم يعد يقدر على الحركة، فصاح: ماذا يحدث لي؟ لم تعد لي قوة، وأحس بالوهن في عظامي. في هذه الأثناء مر المتسول الأحدب أمام النافذة وأنشد: يا فاعل السوء نويت الشر والبلية، لبنت عمك الأبية، تجد أفعالك تنتظرك في الثنية، تراها جلية، لا الندامة تنفع ولا الحسرة، ولا دمعة على الخد ندية، ما زاد الدلال الفتى إلا حمقا، بئس الظالم حياته ما دام حيا. لم يعرف أحد من أين خرج هذا الرجل وأين ذهب، لكن الناس تدعي أنه يحذر من موت مؤلم عقابا لمن يظلم خلق الله. سمع الحاج أبو عدنان بالخبر، فجاء يجري، وظهر عليه الخوف لما حل بابنه، فأتاه بالأطباء، لكن لم يعرف أحد منهم علته، حتى جاء مشعوذ أبيض اللحية وسألهم: ما هو آخر شيء لمسه الفتى؟ أجاب العبد: أعتقد أنه العطر. شمه الرجل وذاقه بطرف لسانه، ثم بصقه وقال: لقد دس أحدهم سم العنكبوتة الذهبية، وبإمكانها أن تشل فرائس أكبر منها حجما وتأكلها، وليس له دواء. انزعج عدنان وقال: أحضروا موسى فهو الذي صنعه. بعد فترة وصل الرجل، ولما شاهد حال الفتى تحير، ولم يفهم كيف وصل إليه القمقم، لكنه قال: لا تقلق، فلن يدوم مفعوله سوى بضعة أيام، فلم أضع سوى قدر يسير من سم عنكبوتة صغيرة. الحمد لله لم أسمع كلامك، وإلا لشل أيضا لسانك وعيناك. غضب عدنان وقال: ويحك، حاولت خداعي، والعبد أيضا استغفلني، ستريان ما سأفعل بكما أيها الوغدان. قال له أبوه: عليك أن تحمد الله أن العطار فكر بعقله، ورحمته بالنجار هي التي أنقذتك. لكنه رد: لما أشفى سأجلد ذلك العبد، وأرسل من يتلف بضاعة ذلك العطار، أما بهية وزوجها فسوف أتولى أمرهما حتى أشفي غليلي منهما. عاتبه أبوه وقال: لقد ظهر الأحدب تحت نافذتك، وأنا أخشى عليك، فهذا الرجل لا يحمل إلا الموت. لكن عدنان أجاب: منذ متى تؤمن بالخرافات يا أبي؟ ما هو إلا رجل مجنون يهدي من البرد والجوع، ولو رمينا له رغيفا لقبل الأرض تحت أقدامنا. صمت الأب وقال في نفسه: سأبحث له عن عروس جميلة تنسيه بهية. بعد أيام تحسنت صحة عدنان، وأصبح قادرا على المشي، فأمر بالعبد صفوان، فجيء به مقيدا، فأخذ صوتا وضربه حتى سلخ جلده، وكاد أن يقتله لولا أن سمع أبوه صياحه وجاء لإنقاذه. كان العبيد ينظرون لما يجري، وقد استبدت بهم الدهشة من جنون عدنان الذي كان يصرخ: سأقضي على من لا يسمع كلامي، لن أثق بعد الآن في أحد منكم أيها اللئام، وسأبيعكم في سوق الرقيق ب10 دراهم، فأنتم لا تساوون شيئا، والكلاب أحسن منكم وأكثر قيمة. في المساء لما هم موسى بإغلاق دكانه، دخل 3 صعاليق وقلبوا قماقم العطر، فسالت على الأرض وهشموا الأواني التي يقطر فيها الأزهار، ولما حاول أن يمنعهم أشبعوه ضربا. وحين انصرفوا تحسس الرجل الدماء على رأسه وقال: أعلم من فعل ذلك،
وسأجعله يدفع الثمن. بعد قليل سمع التجار ما حل بالعطار، فجاءوا إليه وضمدوا جرحه. استراح الرجل قليلا ثم قال: لقد بدأ عدنان الحرب، وحقده على بهية سيعود عليه بالوبال. في الليل حلمت بهية حلما عجيبا، ورأت أنها تقف في الزقاق أمام دكان النجار، وقد اشتد البرد، ورأت السوس يأكل الخشب النفيس، ولكثرته كان يخرج من الباب والنوافذ ويصعد على الحيطان. لما استيقظت من النوم أخبرت زوجها، فقال: لا أفهم معنى ذلك، وقد يكون مجرد حلم. لكن بهية رأت نفس الشيء 3 ليالي متتابعة. وفي اليوم الثالث قال النجار: هذه السنة لن أشتري الصندل والأبانوس، بل حطبا وصوفا، كأن هذه الرؤيا رسالة لنا من السماء. سأخرج صدقة لفقراء المدينة وأرمم الجامع، اللهم اجعله خيرا واهدنا لما فيه طاعتك. أما عدنان فألح على أبيه ليعطيه مالا ويبدأ تجارته. فرح الشيخ وسأله: ماذا تنوي أن تشتري إن شاء الله؟ أجابه: الأخشاب النفيسة يا أبي، وسآتي بها من كل مكان، الواق والهند وبلاد الزنج. قال الشيخ: لكن النجار يمسك السوق وحلفاؤه كثيرون. ابتسم عدنان وقال: سأبيع بنصف الثمن وأحطم تجارته، فنحن أكثر مالا وقوافلنا تجوب البلاد، ولن يؤثر رخص أثمان الخشب علينا، في حين سيفلس ذلك النجار اللعين ويرجع كما كان معدما، ولما يصبح السوق لي وحدي سأضاعف ثمن الأخشاب ولن يبيعها غيري. هز الشيخ رأسه وقال: في نهاية الأمر ستصرف مالك ليس للربح لكن للانتقام. سأعطيك ما تريد، لكن على شرط ألا تطلب مني شيئا بعد ذلك، فستأخذ نصيبك كاملا وزيادة. هل فهمت يا بني؟ أجاب الفتى: نعم يا أبي، سترى كيف سأصبح شهبندر التجار وأتفوق عليك في الربح. اشترى عدنان الأخشاب وأنفق فيها الأموال الطائلة، واشترى المخازن وملأها، وقال في نفسه: الآن سأغرق السوق، وما علي إلا أن أنتظر بيع النجار لدكاكينه، وسأشتري كل ما يملك حتى القصر الذي يسكن فيه. لكن لم تمض أيام قليلة حتى برد الطقس، واشتدت الرطوبة في مخازن الصندل والأبانوس، وكثر السوس، وبدأ في أكل تلك الأخشاب. ولما علم عدنان جن جنونه وحاول بيعها، فلم يرغب أحد في شرائها منه، وفي الأخير باعها كحطب وخسر مالا عظيما. أما النجار فلقد تضاعفت ثروته من بيع الحطب والصوف، ولما انتهت أيام الصقيع لم يعد أحد يقدر على الاقتراب من عدنان الذي تغير لونه وساءت طباعه من شدة القهر، وصار يتهرب من أبيه لكي لا يسأله عما فعله بالمال. فكر عدنان وقال: يجب أن أعوض الخسارة التي أوقعت فيها نفسي، ولا مفر من السطو على سفن زوجي بهية التي تنقل الصندل والأبانوس. لكن قبل كل شيء سأدس واحدا مع بحارته لينقل لي أخباره، وأعرف الطرق التي يسلكها. المشكلة لم يكن معه مال كاف لشراء سفينة قوية وجمع البحارة، فتسلل خفية إلى حيث يواري أباه ماله، وأخذ صندوقا من الذهب، وقال في نفسه: لم أتعود أن أمد يدي لرزقك يا أبي،
لكن لتسامحني، هذه سلفة، وسأرجعها لما أحصل على الأخشاب النفيسة. بعد أيام جاءه البحار الذي دسه وأعلمه بالطريق، وأوصاه بانتظارهم قرب جزيرة جبلية، وأن يجعل منها قاعدته. وبعد شهر نادى عدنان كل ما سمع به من لصوص وصعاليك، وقال لهم: معي ستربحون جيدا، ولن يعترض سبيلكم أحد. ثم جاء الفتى لأبيه ليودعه ويخبره بأنه سيرحل بمركبه لجلب الخشب بنفسه، لأن أصحاب المراكب يأخذون مالا كثيرا. فرح الأب وقال: الحمد لله، إذن لقد ربحت لتقدر على شراء سفينة. صمت الفتى ثم رد: سيكون لك نصيب من تجارتي، فأنا أرد دائما ما آخذه. حك العجوز رأسه ولم يفهم ما قصده ابنه، وقال له: هل تريد أن أرسل معك الربان قاسم البصري؟ فهو عالم بالبحار. لكن عدنان أجابه: لا تقلق يا أبي، معي أكفأ البحارة، وقريبا ستسمع كل بلاد الشام بابنك التاجر عدنان أغنى التجار. أجاب الأب: هذا والله ما أشتهيه، فلقد كبرت وحان الوقت لتحل مكاني. لقد فكرت في ذلك، لكن أردت الأول أن أرى شطارتك، ولما ترجع بالسلامة سنتكلم في الموضوع. أما الآن ليحفظك الله، فركوب البحر ليس هينا، لكنك ستتعود وتتعلم من رحلاتك كل ما ينقصك من دهاء وبراعة في البيع والشراء. بينما كان عدنان يقترب من السفينة، شاهد الرجل الأحدب يصعد على متنها، فصاح برجاله: أبعدوه من هنا. لكنه اختفى فجأة، وبعد ساعة من البحث قالوا للفتى: هذا غريب، لم نجد أحدا، لعله نزل ولم نره. أحس عدنان بالانزعاج لما تذكر قول أبيه حول ذلك الشخص، لكنه في النهاية ضحك وقال: لو ظهر مرة أخرى لأرمينه في البحر وأستمتع برؤية الأسماك تنهش في لحمه وعظمه. لم يمض وقت طويل حتى وصلت السفينة إلى الجزيرة، واختار القوم كهفا كبيرا لملئه بالأخشاب والبضائع المسروقة، فليس من الحكمة أن تصل إلى الشام مرة واحدة لكي لا يتعرف عليها أصحابها. وصعد أحد الرجال إلى قمة الجبل ليرى هل جاءت سفينة النجار، وفي الغد رأوا من بعيد مركبا كبيرا، فصاح عدنان: إنه ذلك اللعين، هلم بنا نفاجئه قبل أن يعلم بنا. ولما أصبحوا على مسافة صغيرة منه اكتشفوا أنه مركب السلطان، فقال عدنان: ارجعوا بسرعة، ارجعوا. لكن اللصوص قالوا: إنه غنيمة لنا، سنستولي على المركب وما عليه، ونطلب فدية كبيرة للإفراج عن السلطان. كان هناك عدد كبير من الجنود، ودارت معركة شرسة، وبدأ الجنود يتقهقرون أمام اللصوص الأقوياء. لكن في تلك الأثناء ظهر مركب آخر في الأفق. كان النجار زوج بهية ينظر للبحر، ورأى ما يحدث، فصاح في بحارته: خذوا السيوف، يجب أن نساعد هؤلاء المنكوبين، هيا إلى الهجوم. لما وصل هذا المدد الغير متوقع قويت قلوب جنود السلطان، وطاردوا اللصوص الذين وجدوا أنفسهم محاصرين، فرجعوا بسرعة إلى مركبهم الذي بدأ يحترق من كثرة المشاعل التي أصابته. وقاتل النجار بشجاعة، وهو لا يعرف أن المركب الذي أنقذه كان فيه السلطان وزوجته وابنته. وبعد انتهاء المعركة جاء إليه وشكره على شجاعته، وقال له: أريدك أن تكون من الحاشية، وسأعينك وزيرا في مملكتي. ولما عرف عدنان أن من أنقذ السلطان
وأحرق مركبه هو النجار غريمة، زهد في الحياة ولم يهرب مع بقية اللصوص في القوارب، وقال لهم بحزن: اتركوني لأغرق مع مركبي. وقبل أن ينزل الفتى إلى الأعماق التفت فجأة فرأى الرجل الأحدب ينظر إليه، ثم قال: أنا فعلك السيء، ولقد ظهرت لك عدة مرات لتتوب، والآن ستهلك وأكون رفيقك في القبر. صرخ عدنان صرخة عظيمة ورفع يديه إلى السماء وقال: يا رب، يا رب سامحني، لقد صدق أبي ورجع علي الحب بالوبال. اللعنة على بهية وبنات حواء. ثم ساد الصمت إلا من همهمة الأحدب القبيح الوجه الذي أنشد قائلا: يا ابن آدم، ويحك إن كان الشر دأبك، تنتهي أيامك ومن الدنيا تفنى، لا تأخذ سوى سلة أفعالك، فلو خفت حسناتك فماذا ستضع أمام ربك يوم الدين في ميزانك؟ انتشر خبر غرق عدنان في المدينة كالنار في الهشيم، وبمجرد أن سمع التجار في السوق وعلى رأسهم موسى العطار بموته أحرقوا ما بقي عنده من مخازن. حين علم أباه بتلك الأخبار السيئة بكى من شدة القهر وصرخ: كل ما حصل لي بسبب بهية، ضاع مالي ومات ابني الوحيد وساء ذكري بين الناس، لو قبلت به لكان لا يزال حيا. سترين ما أفعله بك يا بهية يا ابنة التاجر.